السلام عليكم. معكم وفاء وفي مري 40 سنة، أم لطفلين بنت وولد. جيت اليوم نخاطب الأمهات، جيت اليوم نحكي لكم هاد القصة للعبرة. جيت نقول لكم ردوا البال على وليداتكم وما ديروش الغلط اللي درتو أنا. جيت اليوم ننبهكم ونوعيكم ونفيقكم، حيت حتى أنا ما كنتش واعية وما كنتش فاهمة. نرجع معكم اللور شوية، وبالضبط قبل واحد 13 سنة تزوجت بعبد العالي، زواج عادي تقليدي بزاف. الحمد لله ما لقيتش معاه مشاكل، ولد الناس ومقاتل مع الزمان. صحيح دوزت معاناة كثيرة مع العجوزة والويسات، ولكن الحمد لله كل شيء كيدوز وكل شيء بأجره، واللي دار شي حاجة كيخلصها غدا يوم القيامة. ما باغاش ندخل في هاد التفاصيل وما باغاش نحكي على معاناتي هذيك، حيت ما عندها حتى شي علاقة بالقصة. المهم الراجل كان قاد بالزنقة وانا قادة بالدار، قادة بمسؤوليتي لداخل، وهو كيجيب هذاك المصروف. ماشيين مقاتلين مع الزمان. حتى مؤخرا جا هاد الوباء. ملي جا هاد الوباء انا راجلي كان كيدير غادي نقول لكم مؤخرا واخر مره صراحه كان كيدير غير الفراشه، ولكن الحمد لله واكلين شاربين مستورين. واخا غير الفراشه وتسمعوها بحال هكا، ولكن الحمد لله كنا حتى كنوفروا شويه لدواير الزمان. ملي جا هاد الوباء راكم عرفتوا كلشي تسد، ما بقى لا دخول لا خروج، يعني بقينا غير كناكلوا في هذاك المخزون اللي عندنا. كلينا المخزون اللي عندنا ديال الفلوس كله، حتى بقينا على الضص. واخا ترفع الحجر ولا الراجل ديالي كيخرج يخدم، ولكن والو الناس ما كتشريش نهائيا. هو اصلا ما بقاش عنده باش يدير سلعه اللي هي كثيره، كيحط شي حاجه اللي هي بسيطه، وبنادم واخا كيتم دايز هذيك يعني هذاك الشيء ما كيعمر ليش العين وما كيزيدش يشري. واصلا حتى بنادم ولا كيشري غير بالسيف وكيشري غير الضروري، يعني كاع داكشي ديال التواشي والكماليات والحوايج وهذا ما بقاش الواحد كيشريهم. اش غادي نقول لكم، كيجي النهار اللي كيدخل فيه 10 دراهم، وكيجي النهار اللي ما كيدخل فيه حتى ريال. عرفتوا باش تعيش اسره بكراها بماها بضوها يعني بالمصروف ديالها، جوج وليدات وما كيصوروا حتى ريال، راه صعيبه بزاف. بديت كنخرج انايا نخدم وكنمشي عند العيالات كندير لهم الميناج، وكانت بنتي باقا صغيره كنركبها فوق ظهري وكنديها معايا. شي كيتأفف عليا، شي كينفخ، شي كيقول لك البنت كتصدعنا في راسنا، كل واحد وكيفاش. ولكن ما نكروش، كاينين ولاد الناس ولاد الخير ولاد الجواد اللي كانوا كيقدروا الظروف ديالي وكيخليوني نخدم وبنتي معايا. المهم بقيت هكاك شويه على الاقل، واخا كنجمع انا غير ثمن الكرا والماء والضو وهو كيتكلف بالمصروف. بقينا الحمد لله ماشيين كندشو شويه بشويه. الدري كان عندي في المدرسه، واخا كنت كنعرف انه راه كيضل النهار كله هو في الزنقه، يعني كيجي من المدرسه وكيبقى غير في الزنقه كيدور. ولكن شنو غندير، ما كرهتش وما عندي ما ندير وما لقيتلوش اصلا شي حل. والمشكل ما عندي حتى شي حد اللي نخليه حداه. والديا بعادين عليا، دار عجوزتي مستحيل يشدوه لي واخا نتسطى ولا نهبل. اصلا هما شادين معايا الكونطرير، ما كيحملونيش من النهار الاول اللي جيت لعندهم، رغم انني انا حانيه الراس ودرويشه وحادقه وما كنهزش العين في بنادم. ولكن مع ذلك هذاك الشيء اللي جاهم عليا كيكرهوني وصاف بجميع تفاصيلي، وحتى انا ما شغليش فيهم وما كنطلبش الحب والود ديالهم براسهم منهم لمولاهم. على اي انا حاصله غير في همي وفهم الزمان اللي ما كيتقاضاش. شويه راجلي واحد المره حيدوا ليه البوليس هذيك الفراشه. المهم هما كانوا كيجلسوا في شي بلاصه اللي ما خاصهمش يجلسوا فيها. المهم ساقوا الخبر اللي هز فراشته الحق هزها، وراجلي ما لحقش هزها، خداوها ليه وكان معمر فيها سلعه اللي هي كثيره بزاف. مشى لي هذاك راس المال اللي كان عنده، ولا الله كريم الراجل براسو جاتو بحال حاله نفسيه، قريب يكتئب. بدا عطيها لي غير الدار والنقير والصداع والمشاكل. انا خلاص كنهز راسي وبنتي في ظهري وكنمشي، كنضل نهار كامل خدامه، اللي تعطيك 100 درهم واللي تعطيك 50 درهم وكل مره وحده وكيفاش. المهم دازت ايام وجات ايام، ونهار على نهار كيدوز. واحد المره راجلي لقى خدمه في واحد المحل مع واحد السيد قال له يبيع ويشري معاه. المهم شويه بعد على الاقل كان كيعطيه واحد الصالير اللي هو فيكس، واخا ماشي شي حاجه لانه في الفراشه راه كان كيصور الدوبل ديال هذاك الصالير. ولكن قلت له ماشي مشكل،
اللهم العماش ولا بلاش، على الاقل غير تجيب مصيرف للدار، خير ما نموتوا بالجوع كاملين. مشى وهو ما عجبوش الحال وما راضيش بهذاك الوضع. المهم كيمشي كل صباح وهو مدبال، وكيرجع تاني في الليل وهو مدبال، وانا كنشوف الوضع في الدار ماشي وكيسوء. الولد كيقيل في الزنقه، ما كنعرفوا اشنو كيدير. انا كنقيل تالعه، كنترس على عباد الله وما كنجيبش شي حاجه اللي هي كثيره. طلع لي الدم وطلع لي الزعاف. واحد النهار قلت صافي بالنقص عليا انا بهاد الخدمه، اللي جابو ناكلوه واللي ما جابوش حنا جالسين بالجوع. ما بقيتش كنمشي، وليت جالسه في الدار ومقابله وليداتي. ايوا ولقيت الولد ريان. غادي نقول لكم، ضاع لي الدري، دابا عنده 12 عام. اش غنقول لكم، ولا مفلس حالته حاله، كيقول الهضره ديال الزنقه، كيدير شي حركات اللي ما تيعجبونيش. ما بقيتش الدري كنقدر نسيطر عليه نهائيا. انا نقول له يمين هو شمال، ولا متمرد لواحد الدرجه اللي هي كبيره. حسيت ان ولدي بدا كيضيع من بين يدي. بقيت غير كندب وكنقول الله يا سيدي يا ربي انا اش غندير دابا وكيفاش غندير. قلت صافي غنبقى معاه شويه بشويه حتى زعما صافي حتى نرد هذاك ريان كيفاش كان النهار الاول. واخا الامر جاني صعيب، كان عيا مع باه، حاول معايا، هضر معاه، نهاه، ولكن هو والو ما فهمتش. حسيت به ملي طرالو هذاك المشكل ديال انه ما بقاش كيدير هذيك الفراشه ديالو، ومن تماك وهو اللور حالته النفسيه ما بقاش كتعجبني بزاف. قبل واحد 6 شهور بالضبط قال لي راجلي بلي غادي يمشي يسافر لواحد الخدمه لمدينه واحده اخرى. راه قالوا ليه بلي غادي يعطيوه صالير اللي هو مزيان، غيخدم مهم بحال عساس او لا سيكوريتي، ما عرفتش في شي شركه ولا في شي حاجه بحال هكذا. جيت انا قلت ليه ودابا هذاك الشيء اللي غادي تمشي انت وتغرب عليه لمدينه واحده اخرى، وشحال قدك باش تصرف تماك وتصرف هنا؟ اللهم غير خليك هنا، هاد البركه راها كافيانا. هو ما كانش راضي، خصوصا هذاك السيد اللي كان خدام معاه كان صاحبه وكان قل منه، وهو النهار الاول هو اللي وراه كيفاش يدير الفراشه، ومن بعد ولا هو اللي خدام عنده بحال الا كان جالس على اعصابه معاه. المهم انا نصحته، قلت له راه ما كاينلاش تمشي لهذيك المدينه، غير خليك هنا حدانا. وانا ما نكذبش عليكم بقى فيا راسي كثر، حيت حسيت انه الولد بدا كيخرج من بين يدي وخرج كيخرج من طوعي، وما بقيتش قادره نسيطر عليه. وباه كاين في الدار. اما النهار اللي يخطا ديك الساعات والو، راه السيد غير الدري غيخرج لي من بين يدي نهائيا. عييت نرغب في الراجل ونعاود جلس الله يهديك جلس الله والو، ما بغاش نهائيا. المهم هز راسو ومشى سافر. مشى تقريبا، مهم بقى كيهضر معايا هكا مده شي 4 ديال السيمانات، مهم شهر هكذا، وحنايا كنهضروا. في الاخر قال لي صافي انا في الاخر الشهر يعني في هذا، قال لي راني غادي نشد وغادي نصيفط لك. انا بعد هذاك الشهر دوزته بالسيف مكرفه وبهذا، وخا كنت كنمشي نخدم عند العيالات سبحان الله بحال ربي ما كتبش. فوق ما كنمشي وكتعيط لي شي وحده، يا كتكون عندها شي حاجه خفيفه وكتعطيني غير شي 2 دريال بسيطه، اولا بعض المرات حتى كتعيط لي وكان غادي نمشي وكتقول لي لا غير سمحي لي راه جاوني شي ضياف جاوني شي ظروف. المهم ما كانش كيرسل ربي في الخدمه، وكان رزيق وشنق بزاف، وهو غيزيد يكملها ويجملها. لما كيقطع التواصل ديالو معايا من بعد شهر، انا كنتسناه يصيفط لي الفلوس الاولاد، حتى كنعيط ما كيجاوبنيش، نعيط ما كيجاوبش. ما بقيت فاهمه حتى شي حاجه. في الاول تخلعت، كنقول غير الله يستر يكون الراجل وقعت ليه شي حاجه. بقيت كيشي مسطيه، ما عنديش لما نعيط، ما عرفاش هذوك الناس اللي خدام معاهم، لا نوامرهم لا سميه لا حتى شي حاجه. الشركه اللي خدام فيها ما عرفاش سميتها، ما عرفاش حتى المنطقه فين جات، عارفه غير المدينه فقط. ايوا كي غندير لها؟ واش غادي نقلب على يبرا في وسط التبن؟ مشيت وهضرت مع دارهم وقلت لهم شنو كاين. قالوا لك ما عندنا حنا ما نديروا له، حنا اش غنديروا له؟ فعلا ما عندهم ما يديروا، ولكن ما بداو حتى شي حركه بسيطه باش يقلبوا على ولدهم، بحال الا داكشي ما هز ليهمش البيب الودن نهائيا. المهم بديت كنواجه مصيري اللي هو الفلوس والو. يعني الدار كتقلبي على طوبه ديال السكر ما كتصيبيهاش، حفنه ديال الاتاي ما كتصيبيهاش، وجوج ولاد اللي هما صغارين كيفاش غندير؟ وليت كنكحفر بالليل وبالنهار. وهاد المره وليت كنخلي البنيه مع الدرجي في الدار، كنقول له صافي غير شد لي اختك وجلس حداها في الدار، وانا غادي نمشي نخدم، ما عندي حتى شي حل واحد اخر. دوزت شي شهر على هذاك الوضع، عاد كيعيط الراجل. قلت ليه ياك لاباس شنو كاين فين كنتي؟ ما جاوبني بحتى شي حاجه. انا كنتسناه يعطيني شي مبرر، شي حاجه اللي زعما مروعه وكتخلع، شي حاجه اللي خلاته انه يغبر.
هاد الشهر كله لا حس ولا خبر، مخلي القلب ديالي كيطرطق. حتى من البوليس مشيت وعلمت، في الاخر ما قال لي بالو، قال لي لا غير ساعه الله. قلت له الشهر ديال ساعه الله ساعه ساعتين نهار يومين ماشي شهر وانا مخليه القلب ديالي كيطرطق. ما نكذبش عليكم، خرج لي من خاطري نهائيا، صافي ما بقيتش معمره به راسي. السيد اللي غبر عليك مده شهر وعارفك عندك 2 وليدات وعارفك عندك مصروف كرا وموضوع وحاصله ما عندكش كيديري، ما عندكش من تجيبيها، ويقول لك ساعه الله، انا تصدمت فيه. ولا كيبان لي هاد السيد ولا غير طبيعي. والمشكل من بعد هاد الغبره ديال شهرين كلها، الشهر الاول ما صيفط لي حتى ريال، والشهر الثاني غبر فيه كيصيفط لي 1000 درهم ديالاش. عطيتها لمول الدار ديال الكرا وقلت الله كريم ما عندي ما نصرف. المهم دوزت هذيك المحنه، دوزت هذاك العذاب بوحدي. كنقول له غير اجي هو كيقول لي لا ما عنديش كي ندير الخدمه. قلت له صافي اعطيني غير اتساع وما تبقاش تعيط لي، انا راك هديتيني، انا راني شي نهار غادي نلوح راسي من شي سطح. صافي تغمضوا لي العينين، ما بقيت كنخشع حتى شي حاجه. باقا خدامه في الميناج، كنمشي اللي نحك لها الزرابي واللي نشتف ليها على المناط وكل وحده وكيفاش. المهم البنيه كنخليها مع الولد، واخا ديك الدري ما نكذبش عليكم ما كيعجبنيش. بعض المرات كيقولوا لي الجيران بلي راه كيخرج وكيسد عليها وكيخليها بوحدها وكيخرج يبقى يدودع النهار كامل وهو في الزنقه، ولكن ما عنديش ما ندير. سبحان الله الجارات حاولت انني نخلي عندهم البنيه، ولكن كان القلب ديالي ما كيطاوعنيش. وحده من الجارات ظريفه ولكن عندها شي ولاد ما كنتش كنستلطفهم. وحده تاني من الجارات هادو هما اللي كنت كنشوف ممكن انني نقدر نخلي عندهم، اما الباقيه نهائيا. الاخرى حتى هي ظريفه ولكن راجلها كان كيقول لها لا انا ما تقلش البنت تصدعني في راسي النهار كله. المهم اضطريت انني نخليها مع خاها في الدار. واحد النهار كان صيفط لي الراجل 2000 درهم، جيت انا قلت صافي هاد 2000 درهم غنتكرف ونموت معاها وندوز بها الشهر وغادي نجلس في الدار حدا ولادي، حيت فعلا عييت. الاخلاق ديال ولدي ما بقيتش كنعرفهم كيفاش ولاو، ما بقيتش كنسيطر عليه نهائيا، ما كيسمعليش الكلام في الدار بالمره. المهم جلست، وهنا فين غادي نكتشف المستور، هنا فين غادي نكتشف الفضيحه الكبرى اللي كانت ورا ظهري، هنا فين غادي نكتشف هذاك الشيء اللي ما كنتش ضربه ليه حساب. بطبيعه الحال الراجل هو محسوب خدام وراه في مدينه واحده اخرى، وانت براسك خدامه في الدار وبرا والولاد وحاصله والدنيا والزمان. اش غنقول لكم، راه كان الله في العون. على ايين واحد النهار جالسه انا وبنيتي، مهم كنلعب انا وياها، وخلاص ديك الساعات ريان كان ناس، جالسه انا وبسمه مهم جالسين هكا طالقين التلفزه كنتفرجوا كنلعبوا. شويه قلت لها بنيتي انا راه فيا الناس، غادي نطفي التلفزه ونعسوا. وهي تقول لي لا انا ما فياش الناس. قلت لها شنو بغيتي نعاود لك شي حجايه؟ وهي تقول لي لا. قلت لها شنو بغيتي نلعب معاك شي حاجه؟ وهي تقول لي لعبي معايا لعبه الممرض. قلت لها واخا بنتي كيفاش دايره لعبه الممرض كتعرفيها؟ قالت لي راه كيلعبها معايا خويا. قلت لها واخا كيفاش كديروا؟ وهنا فين غادي نتصدم، هنا فين غادي نتصدم في لعبه الممرض اللي كيلعب مع خوها. حيدت البنيته حويجاتها من التحت وبقات عريانه، وكتقول لي كتشد لي يدي وكتحطها في المناطق الانثويه ديالها. تصدمت اكبر صدمه. والله يا سيدي يا ربي، اش هاد الفضيحه كانت مخبيه عليا؟ اشنو هاد الفضيحه اللي كتوقع في داري؟ اشنو هادشي اللي انا ما سايقه ليش الاخبار؟ بقيت غير مصدومه، ما فاهمه حتى شي حاجه، حتى لقيت الدموع ديالي كيتلاقاو. ما عرفت ما نقول، ما عرفت لا نقدم ولا من نوخر. شكون غنلوم وشكون غادي نتهم؟ واش الاب ديالها ولا انا ولا الظروف ولا الوقت ولا الوباء؟ واش البنيه واش الولد؟ شكون اللي غادي نتهم في هذا الشيء؟ شكون الجاني وشكون المظلوم؟ وقفت ماشي لولدي كنجري نفيقو ونفهم منه اشنو كاين. من بعد كنشوفو كايش خر وريقو سايلين. قلت دابا هذا حداتو في نفسه راه باقي صغير، شنو غادي يفهم في هذا الشيء؟ كيفاش غادي نفسر ليه وكيفاش اصلا هو يفسر لي وشنو غادي يشرح لي؟ الخطوات ديالي اللي كانوا دايني لقدام رجعوني للور. رجعت حدا بنتي وجلست عنقتها ونعست، وانا ما نعستش. بقيت الليله كلها وانا كنخمم وكنفكر
كيفاش غندير نواجه هاد الشيء وباش من طريقه وباش من وسيله. ما بقيت فاهمه حتى شي حاجه. الحاجه الوحيده اللي فاهمها هي انه مستحيل نفارق ولادي ولا نخرج على برا. الله يجعلني ما نموت حداهم بالجوع، على الاقل هما قبلت عيني وكنشوفهم اشنو كيديروا بجوج بهم. يكفي ما ضاع ويكفي ما فات وما خفيه كان اعظم. بقى هاد القصه كتحرقني في قلبي، ما قدرت نقول للدري حتى شي حاجه، حيت اصلا عارفه حتى هو ما غيجاوبني بوالو. وطبعه ماشي شي واحد اللي يهضر ويفسر لك نهائي، طبعه عنفي وكيبغي اي حاجه يديرها بالعنف وياخدها بالعنف. وبعض المرات الحق ديالو كيمشي، ولانه ما كيعرفش يدافع على راسو كيمشي له قبالة عينو. فانا عرفت لو انني واجهته وسولته واستفسرت منه ما غادي يعطيني لا خيط من يم خيط، وغيبقى غير كيخربق في الهضره. فعلى ديك الشيء قررت انني نسكت. والحاجه الوحيده اللي غنديرها هي انني ما غاديش نفرق وليداتي نهائيا، وغنبقى ديما حاضياهم وقبالة عيني، بالنقص من شي خدمه، بالنقص من شي فلوس. صيفط الراجل شي حاجه تبارك الله ما صيفطاش، حنا كنموتوا الجوع. جيت اليوم نعاود لكم هاد القصه اللي وقعت لي واللي باقا ما تسرطتليش لحد الان. بغيتكم تاخذوها للعبره. خليو عليكم الفلوس وسخ الدنيا، راه وليداتكم هما الاساس، راه الا ضاعوا من بين يديكم ما كاينش اللي غادي يعوضهم لكم نهائيا. وكنتمنى كذلك دعواتكم باش نقدر ننسى هذا الموضوع، حيت فعلا باقي حارقني لحد الان. كنشكركم حيت سمعتوا قصتي حتى الاخر، والسلام عليكم.